calculer la productivité moyenne et la productivité totale. Donc, on dirait tableau, نعاودو نرسمو. ديما الطابلو كيكون فيه 3 بارتي. دونك كيكون عندنا L، عندنا لا productivité totale، عندنا لا productivité moyenne et la productivité marginale هي اللي عطاونا. دونك عندنا 0 1 2 3 4 5. Donc maintenant 0 1 2 3 4 5 6 7 8 et 9. Donc هادو هما لي كونتيتي اللي عندنا. دونك عطاونا هما لا برودكتيفيتي مارجينال هادي. دونك انا ديما شرطه 20 50 65 60 48 فاصلة 75 32.25 32.25 18 0 وناقص 10. عطاونا البرودكتيفيتي مارجينال. حنا خصنا نحسبو لا برودكتيفيتي توتال ولا برودكتيفيتي موين. حنا كنعرفو ديما بان عند زيرو لا برودكتيفيتي توتال كتساوي زيرو. عند زيرو ديما لا برودكتيفيتي توتال، يعني ما استعملتي تعامل دونك ما غادي تنتج والو. دونك واحد الملاحظه مهمه باش تعرفوا ديما عند ال كتساوي واحد، كونتيتي ال كتساوي واحد، غير سيفلوها غير واقيلا بروبليم دو كونيكسيون عندك، حيت سي كلير باين مزيان. سي با بوركوا الحمد باين مزيان. باش مبين لكمش هذا راه باين. دونك عند ال 1 يعني ال ايكال 1 توجور كتكون لا برودكتيفيتي توتال كتساوي لا برودكتيفيتي مارجينال، كيكونوا مساويين. عند ال 1 برودكتيفيتي توتال كتساوي لا برودكتيفيتي مارجينال، يعني هنايا غادي نديرو اف 1 يعني مارجينال كتساوي توتال. واش ما باينش لكم مزيان؟ دونك ديما عند الكونتيتي ال ايكال 1 لا برودكتيفيتي توتال كتساوي لا برودكتيفيتي مارجينال. اي اوسي كيفاش كندير باش نثبت هاد لي زوتر كونتيتي، هاد لي زوتر فالور ديال لا برودكتيفيتي توتال؟ كندير الجمع، هذا زائد هذا يعني 20 زائد 50 هي 70. كنبقى نكوميلي. دونك 20 20 زائد 50 70 70 كنزيد لها 65 يعني 135 135 كنزيد لها 60 يعني 205 205 كنزيد ليها 48.75 عطاتينا 253.75. دونك هنا 200 عطاتنا 253.75. نحاول نكبر هادو شويه باش يبان لكم. 205
دونك هنا عندنا 253.75. هادي 253.75. هاد 253.75 نزيدوها ليها 32.25 عطاتنا 286. هنا 286 نزيدوها 18 عطاتنا 304. 304 تبقى هنا 304 ناقص 10 هي 294. دونك هذه الطريقه باش كنحسبوا لا برودكتيفيتي توتال تنبدا نكوميلي، يعني عند لا كونتيتي 1 لا برودكتيفيتي توتال كتساوي لا برودكتيفيتي مارجينال. عند لا كونتيتي جوج كنشد هاد لا برودكتيفيتي توتال ديال 1 كنزيد ليها لا برودكتيفيتي مارجينال ديال جوج، لان لا برودكتيفيتي توتال ديال 1 كتساوي لا برودكتيفيتي مارجينال ديال 1. لا برودكتيفيتي توتال ديال جوج هي لا برودكتيفيتي توتال ديال 1 زائد لا برودكتيفيتي مارجينال ديال جوج، حتى هادي راه زائد البرودكتيفيتي مارجينال توتال ديال زيرو اللي هي صفر. لا برودكتيفيتي مارجينال توتال ديال واحد اي هي لا برودكتيفيتي توتال ديال اي موان زان هي اللي قبل زائد لا برودكتيفيتي مارجينال ديال اي. هي العلاقه كيفاش كنحسبوها وكنبقى نزيدو ديال اي. دونك لا برودكتيفيتي مويان، لا برودكتيفيتي مويان هو الكسر، يعني 20 مقسوم على واحد هي 20، 70 مقسوم على جوج هي 35، 3 مقسوم على 135 مقسوم على 3 45. دوك هادي 205 مقسوم على 4 51.5. دونك 203 عفوا 203 5 مقسوم على 4. لات واحد الفوت في الكالكيل، كنعتذر نحاول هادشي من الاول، درت خطأ في الكالكيل. الكالكيل هنا فوت في الكالكيل هنا، نعاود هادو درت فوت في الكالكيل. دونك 135 زائد 60 هي 195. 195 زائد 48.75 هي 243.75. كنا 243.75 243.75 زائد 32.25. وي جوستي راه غير دابا رديت البال. دونك هي 276. هادي 276 زائد 18 هي 294. 294 زائد 0 هي 294 وهادي 284. هادي رديت البال في الكالكيل، ويسي صغير يلاه رديت البال. دونك نكملو لا برودكتيفيتي موين. قلنا هو الفرق هو القسمه، يعني كنبقى نقسمو 20 على واحد هي 20، 70 على جوج 35، 135 على 3 45، 195 على 4. دونك 195 مقسوم على 4 عطاتني 48.75. هادي 48.75. دونك عندنا 243.75 مقسوم على 5 عطاتني 48.75 نيت. هادي 48 طي نفسها عطاتني 48.75. هنا عطاتينا 48.75. هادي
هنا 276 مقسوم على 6 عطينا 46. دونك 294 مقسوم على 7 عطاتنا 42. دونك 294 مقسوم على 8 عطاتنا 36.75 36.75. و 284 مقسوم على 9 عطاتنا 31.55 55. دونك ها حنا درنا لي كالكيل. المهم ها هو دابا نبداو بالكيستيون نيميرو 2. Question numéro 2. Quelle est la quantité de facteurs travail qui maximise la production? Déterminer cette production maximale. Donc, imta كتكون la productivité totale ou la production est maximale. كما قلت لكم la séance précédente كما قلنا الحصة الفايتة قلنا بأن السؤال الثاني قلنا أن la productivité totale est max si la productivité marginale égale à 0. يعني غنمشيو للطابلو غنقلبوا على إمتى la productivité marginale كتكون ها هي. Donc يعني la quantité de facteurs travail qui maximise la productivité totale هي هذه هي 8. Donc L égale à 8. شحال كتساوي هاد لا productivité totale max هي 8 كتعطينا 294. دونك هذا هو الطريقة باش كنجاوب. دونك كنقلبوا امتى لا productivité marginale كتساوي 0 هي كنرجعوا لا فالور دو ال اللي كتعطينا هاد 0 هي 8. والسؤال شحال كتساوي هاد لا productivité marginale productivité totale maximale هي 294. Donc هذا pour la question numéro 2. Je vous question numéro 3. Question numéro 3. Quelle est la quantité de facteurs travail à partir de laquelle la productivité totale croît d'un rythme croissant? Donc قلنا السؤال 3 قلنا بأن la productivité totale croît d'un rythme croissant si la productivité marginale est maximale. La productivité totale croît d'un rythme décroissant lorsque la productivité marginale est maximale. Donc, غنمشي للطابلو غنقلب على la quantité الكبيرة ديال la productivité maximale. La quantité الكبيرة ديال la productivité maximale هي 65 هي أكبر قيمة. دونك لا كونتيتي اللي كتعطيها هي شحال؟ هي 3. ها هي 65 أكبر قيمة 3 ال. يعني أن الجواب هو ال إيكال 3. يعني ال إيكال 3 هذه كتسمى بوان دانفليكسيون نقطة الانعطاف. حيت لا برودكتيفيتي مارجينال كتكون كرواسونت من بعد كتولي ديكرواسونت. فهاديك النقطة ديال الانعطاف كتكون لا برودكتيفيتي مارجينال ماكسيمال. دونك فهاديك لو بوين لا كورب ديال لا برودكتيفيتي توتال كيغير الريتم ديالو كيكون كرواسون دار ريتم كرواسون وكيتبدل كيولي كرواسون دار ريتم ديكرواسون. Donc, pour la question numéro 3. Pour la question numéro 4, déterminer les zones de rendement. Les zones de rendement, on a dit qu'il y a 3 zones de rendement. Quelle la zone de rendement croissant, la zone de rendement décroissant et la zone de rendement négatif. Donc, on a 3 zones. أول zone هو zone de rendement croissant. قلنا أن la zone de rendement croissant كيبدا من L égale L égale 0 ولا 1 0 حتى لاش حتى البوان دانفليكسيون. حتى لهاد البوان دانفليكسيون اللي هي L égale 3. يعني
من عامل 1 ل 3 كيكون واحد لو روندمون كرواسون. لا زون دو روندمون ديكرواسون كيبدا من ال بوان من الاخر ديال هاد لا زون هذا 3 جيسكا لا برودكتيفيتي توتال اي ماكسيمال حتى هاد ال كتساوي 8 ديك اللي لقينا في السؤال الثاني. ou la zone de rendement négatif. هذا كيكون من هاد البوان ملي كتكون فيه لا برودكتيفيتي مارجينال نول يعني ال ايكال 8 من 8 العمال حتى ال حتى بلس لانفيني يعني عاد تبقى تنقص لا برودكتيفيتي توتال. Question suivante. La question suivante va déterminer la quantité qui correspond au maximum de la productivité moyenne. Le maximum de la productivité moyenne. يعني غنمشيو للطابلو غنقلبوا فين هو لو ماكسيموم. شنو كتلاحظوا لو ماكسيموم؟ ها هو 48.75. هذا هو لو ماكسيموم ديال لا برودكتيفيتي موين. هذا اكبر قيمه يعني شحال لا كونتيتي كي كوريسبون هي هذه ال ايكال 5. يعني عند ال ايكال 5 عند 5 العمال راه البرودكتيفيتي موين كتكون ماكسيمال. دونك سؤال نيميرو 5. دونك الجواب productivité moyen et max si L égale à 5. قلنا L égale à 5. Il y a le point parce que la productivité moyen et maximale. Donc, سؤال آخر déterminer les zones de production. Pour les zones de production, on a dit qu'il existe 3 zones de production. Zone de production. Qui est zone d'incitation. Le zone d'incitation, qui est L égale à 0 jusqu'à le point où la productivité moyenne et maximale. L égale à 5. Zone الثاني هو زون ايكونوميك ولا كيتسمى اوسي زون راسيونيل ولا زون ديكسبلواتاسيون ولا لو زون اللي هو افيسيونت ولا ديفيكاسيتي ايكونوميك. دونك هو كيكون من الاخر ديال هاد لا زون دانسيتاسيون ايليغال 5 جيسكا لو بوين اللي كتكون لا برودكتيفيتي توتال ماكسيمال يعني البوين اللي كتكون فيها لا برودكتيفيتي مارجينال اونيل حتى ال ايغال 8 اللي لقينا. او لو زون non économique. Le zone non économique. Le zone non économique هو نفسه le zone non économique هو نفسه le zone négatif. Le zone de rendement négatif. Le zone non économique هو نفسه le zone de rendement négatif. نفسه هو هذا. Donc هو نفسه zone non économique. Donc هو كيكون من L égale à 8 jusqu'à L égale plus l'infini. Donc هذا هو pour l'exercice numéro 1. دابا نمشيو l'exercice numéro 2 راه نفس les questions. غير دابا عطاونا une fonction de production ولكن une fonction de production de court terme. Donc d'abord نخدمو les dérivés. Donc soit la fonction de production suivante, la quantité égale 20 kL au carré moins k à la puissance 3 L à la puissance 3. Donc on a une fonction de production. Donc la quantité كتساوي 20 L au carré فكا. Donc on a
ال او كاري في كا بحال درنا كا ال ناقص كا أس 3 ال أس 3 ناقص كا أس 3 ال أس 3 ديال لا فونكسيون دو برودكسيون اللي عطاونا. السؤال الأول قال لك السؤال الأول déterminer la fonction de production de court terme. Donc هنا عطاونا كا كتساوي واحد كونستون، يعني أن لا فونكسيون دو برودكسيون كونسيرن لو كور تيرم. دونك شنو غنديرو؟ ملي كيقول لي هاد السؤال ديتيرميني لا فونكسيون دو برودكسيون دو كور تيرم، كنجيو لهاد كا هادي كنعوضوها بواحد، يعني لا فونكسيون دو برودكسيون دو كور تيرم بوان سور شنو كتساوي؟ بلاص كا ندير واحد يعني تولي 20 ال او كاري ناقص هذا راه واحد كا واحد غتبقى لنا ال أس 3 كا مشات. هادي هي لا فونكسيون دو برودكسيون دو كور تيرم. السؤال الثاني لا تعوضوا غير بكا الفالور لا طوها. السؤال الثاني قال لك calculer la productivité moyenne et la productivité marginale. دابا la productivité moyenne productivité marginale اللي كيتحسبوا à partir من la fonction de production de court terme. Donc la productivité moyenne de L هي la fonction de production هي نفسها، راه هذه هي نيت لا برودكتيفيتي توتال مقسومه على L. يعني نشدو هذه دابا نقسمو على L، يعني ان لا برودكتيفيتي موين نقسمو على L، يعني كل واحد من هادو نقسمو على L. 20 L أس 2 نقسموه على L هي 20 L أس 3 نقسمو على L هي L أو كاري. دابا كل واحد من هادو كنقسمو على L غتخرج لي بحال هكا. داكوغ؟ دونك هادي هي لا برودكتيفيتي موين. لا برودكتيفيتي مارجينال دو L هي لا ديريفي ديال لا فونكسيون دو برودكسيون بارابور ا L. كنديرو الاشتقاق ديال لا فونكسيون دو برودكسيون ولكن بدلاله L كنشتقوها، يعني نشتقو L أس 2 اللي غتشتق هي L أس 2، الاشتقاق ديالها هي جوج L اللي جوج في 20 هي 40 L ناقص 3 L أو كاري. دونك هادي هي لا ديريفي ديال دونك هادي هي لا برودكتيفيتي مارجينال هي 40 L ناقص 3 L أس 2. سؤال رقم 3 quelle est la quantité de facteur travail qui maximise la production, déterminer cette production maximale. Donc السؤال 3 يعني نجبدو امتى la productivité totale est maximale. Donc la productivité totale est max كما قلنا si la productivité marginale de L égale à 0. يعني غنحلو المعادله la productivité marginale de L égale à 0. donc la productivité marginale égale à 0 غنعوضو la productivité marginale داكشي اللي لقينا هي 40 L ناقص 3 L او كاري كتساوي 0. دونك شنو غنديرو لهادي؟ نعملو ب L، مغاديش نديرو دلتا نعملو ب L. الا عملتو ب L غيخرج لكم L عامل 40 ناقص 3 L égale à 0. دونك يعني ان كاين عندنا اما L égale à 0 هادي راه امبوسيبل تكون L égale à 0 اي الاخرى 40 كتساوي ناقص 3 L égale à 0. هي نخدمو عليها نكملو، يعني نخدمو على هادي. دونك 40 دونك عندنا 40 كتناقص 3 L égale à 0. عندنا 40 ناقص 3 L égale à 0. هادي يعني أن 3 L كتساوي 40، يعني أن L كتساوي 40 على 3. دونك هادي هي لا كونتيتي كي ماكسيميز لا برودكسيون مارجين لا برودكسيون توتال. قالك كي سي كونتيتي ماكسيمال شنو غنديرو؟ غنجيو لا برودكسيون دو برودكسيون لا فونكسيون دو برودكسيون دو كور تيرم هادي ونعوضو L بداكشي اللي لقينا 40 على 3 نحسبو لا كونتيتي ماكسيمال. دونك كي ماكس دونك قلنا هي 20 L أس 2 يعني 40 على 3 أو كاري الضرب ناقص هادي أو أس 3 يعني 40 على 3 أس 3 وحسبوها شحال كتساوي. دونك كالكولا خصها كالكالكتريس حسبوها. دونك هذا هو السؤال رقم 3.
السؤال رقم 4. Quelle est la quantité de facteur travail à partir de laquelle la production totale croît d'un rythme décroissant? Donc, سؤال رقم 4. Donc, imta la production totale croît d'un rythme croissant. Donc, la production totale croît d'un rythme croissant qui m'a dit là, lorsque la productivité marginale est max. Donc, il attend en fonction de la production qui va se le maximum d'IA. C'est pas de طريقة. كنشد la productivité marginale de L dérivée ديالها كنعاود نستقها égale à 0. يعني عندنا la productivité marginale هي 40 L ناقص 3 L أس 2. هذه نديرو لها الديريفي كيساوي 0. دونك غنحسبو الديريفي ديالها غتخرج لنا 40 ناقص 6 L إيكال 0. يعني 6 L كتساوي 40. يعني L كتساوي 40 على 6. دونك هذه هي لا كونتيتي. هذه هي البوان دانفليكسيون. هذه هي لا كونتيتي à partir de laquelle la production totale croît d'un rythme croissant. Donc هذه الطريقة كنديرو. واش مفهوم هادشي دابا؟ واش مفهوم؟ واش هادشي مفهوم؟ واش مفهوم؟ واش مفهوم؟ سي كلير؟ دونك هذا هو الجواب. السؤال رقم 5. Déterminer les ondes de la du rendement. Déterminer les ondes de rendement. Donc les ondes de rendement. السؤال رقم 5. les ondes de rendement. Donc les ondes de rendement قلنا 3. كاين zone de rendement croissant. Zone de rendement croissant ديما كيبدا من L égale à 0 حتى لاش؟ حتى البوان دانفليكسيون. عقلوا عليها زون دو روندمون L égale à 0 حتى البوان دانفليكسيون. حتى البوان دانفليكسيون. البوان دانفليكسيون هي هذه L كتساوي 40 على 6. بوان فينال. هذه هي الطريقة. دونك زون de rendement décroissant. Zone de rendement décroissant qui détermine le point d'inflexion jusqu'à le point qui fait la productivité totale maximale. La productivité totale maximale هي عند اللي كتساوي 40 على 3. هي هذيك حددناها. productivité totale et maximale عند لو بوان اللي كتكون فيها ال كتساوي هي 40 على 3 ماكسيمال 40 على 3. لقينا في السؤال رقم 3 يعني نكتبو 40 على 3. والزون الاخير زون دو روندمون نيجاتيف. هذا كيكون من L égale هادي راه L ديال L تتساوي من L égale 40 على 3 jusqu'à L كتساوي بلس لانفيني jusqu'à لا ما لا نهاية. دونك هذا بور كيسيون نيميرو 5. نشوفو كيسيون نيميرو 6. Déterminer la quantité qui correspond au maximum de la productivité moyenne. Donc يعني نحددو إمتى la productivité moyenne كتكون ماكسيمال. Donc la productivité moyenne est max si
la productivité moyenne de L dérivée ديالها égale à 0. يعني نشدو نحسبو la productivité moyenne de L égale à 0. نحسبوها. Donc هذه implique la productivité moyenne déjà حسبناها لقينا فيها 20 L هي la productivité moyenne راه حسبناها في الأول. لقينا فيها هي 20 L ناقص L أو كاري. هي نشتقوها نشدو 20 L ناقص L أو كاري نديرو لها الديريفي إيكالا 0. يعني تبقى لينا 20 ناقص 2 L إيكالا 0 حيت هادي 1 وهادي 2 L. دونك يعني 20 كتساوي 2 L. يعني أن L كتساوي 20 على 2. دونك L كتساوي 10. يعني أن لا برودكتيفيتي moyen et maximal lorsque la quantité de L est 10. سؤال رقم 7 هما لي زون دو برودكسيون. Donc les zones de production قلنا كاين زون d'incitation, zone d'incitation. Le zone d'incitation qui يكون من L égale à 0 حتى ال L اللي كتكون فيها لا productivité moyenne maximale اللي L كتساوي 10 هادي اللي حددناها. كاين زون économique ولا d'exploitation اللي كيكون من L égale à 10 حتى ال L اللي كيكورسبون او productivité marginale تساوي صفر. يعني لا كونتي اللي كتكون فيها لا productivité ماكسيمال لقيناها 40 على 3. او زون نون ايكونوميك هو نفسه زون دو روندمون نيجاتيف. يعني من L égale 40 على 3 جيسكا L égale plus l'infini. دونك هذا هو التمرين رقم 2. بقى لنا دابا التمرين رقم 3. التمرين رقم 3 هو عطاونا دي فونكسيون دو برودكسيون سويفونت. عطاونا واحد 4 لي فونكسيون دو برودكسيون. الاولى ال كا او كاري زائد ال اس 2 كا. الثانيه ال ان دو ال زائد كا. الثالثه 4 ال اس ناقص 5 كا. وكي الاخيره هي الكونتيتي دال. اسكو سي فونكسيون فيريفيتيل la loi des rendements marginaux décroissants. امتى la loi des rendements marginaux décroissants est vérifiée؟ امتى كيتفيريفي هاد la loi؟ ملي كيعطوكم بحال هكا كيقول لكم اسكو la loi des rendements marginaux décroissants est vérifiée؟ خاص اش؟ خاص la productivité marginale de L, la productivité marginale de L الديريفي ديالها تكون تكون نيجاتيف. لا ديريفي ديالها تكون نيجاتيف. الديريفي ديالها خاصها تكون نيجاتيف باش تفيريفي لا لوا دي روندمون مارجينال دو كرواسونس. خاص الديريفي ديال لا برودكتيفيتي مارجينال خاصها تكون نيجاتيف. دونك يعني ان اي شاك فونكسيون من هادو غنحسبوا لا برودكتيفيتي مارجينال ديالهم ونديروا الديريفي ديال لا برودكتيفيتي مارجينال باش نبينوا انها نيجاتيف. الا بينا ان نيجاتيف يعني ان هاد لا لوا اي فيريفي. دونك نبداو بالاولى ال كا اس 2. دونك فونكسيون الاولى اكزرسيس 3. فونكسيون الاولى كا هي ال كا اس 2. ال كا اس 2 زائد ال اس 2 كا زائد ال اس 2 كا. دونك هذه الاولى. نحسبوا لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال هي الديريفي كنحسبوها. يعني كا ثابته اللي تشتق هي ال يعني تكون كا اس 2 زائد ال هي 2 ال كا. غنعاودو نحسبوا الاشتقاق ديال هذا. دونك يعني هذه 2 كا زائد 2 كا. Donc, on sait que toujours quand il y a le facteur كتكون strictement supérieur de 0. يعني كتكون هكا. يعني أن la productivité marginale هذا راه positif. يعني la loi ne vérifie pas. La loi ne vérifie pas. لكن هذه la loi n'est pas vérifiée. علاش؟ حيت هذا positif. Donc ne vérifiez pas. C'est qu'on
négatif. La même chose نديروها pour la deuxième fonction ديال ln. Donc la quantité كتساوي ln de L زائد k. Donc la quantité كتساوي ln de L زائد k. نفس الطريقة نحسبو لا برودكتيفيتي مارجينال دو L. شنو هو الاشتقاق ديال ln؟ هي 1 على L، و راه ثابتة زيرو، دونك غنشتقوها. شنو خرجت لنا؟ خرجت لنا ناقص 1 على L او كار. شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بان هذه كاين واحد الناقص، يعني هذه راه نيجاتيف، يعني لا لوا اي فيريفي، يعني عندنا هاد لا فونكسيون امبليك لا لوا دي روندمون مارجينو ديكرواسون. شوفوا لا فونكسيون الثالثه ديال 4 ال اس ناقص 0.5 في ك. 4 ال اس ناقص 0.5 في ك تساوي 4 ال اس ناقص 0.5 في ك. دونك نحسبوا لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال. دونك هنا هذه في هذه هي ناقص جوج ال ناقص 0.5 ناقص 1 هي ناقص 1.5 ك. دونك نعاودو نشتقوها مرة أخرى. ناقص مع ناقص هي زائد، يعني تعطيني 3 ال أس ناقص 2.5 ك. هادي راه بوزيتيف، هذا رقم 3 وهذا راه رقم بوزيتيف، هذا راه بوزيتيف، يعني فيريفي. هادي نو فيريفي با. بقات لنا آخر وحدة، آخر فونكسيون هي ال أس 0.5 في ك. ال أس 0.5 في ك. دونك عندنا لا كونتيتي كتساوي ال أس 0.5 في ك. دونك نحسبو لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال، نديرو الديريفي. شحال كتساوي 0.5 في ال أس ناقص 0.5 في ك، كتبقى ثابتة مكتشتقش. نحسبو الاشتقاق مرة أخرى. هذه فهذه هي ناقص 0.25 ال أس ناقص 1.5 ك. شنو كتلاحظوا؟ هذه راه نيجاتيف، يعني فيريفي لا لوا دي روندمون مارجينو ديكرواسون. دونك راه دابا راه سالينا الكور تيرم، هادشي اللي في الكور تيرم سالينا. حاولوا تراجعوه مزيان، وراه نزيد لكم نلوح لكم التمارين وخدموهم. اون فوا تخدموا التمارين